بلشنا بتحضيرات رمضان وصار وقت الكبة، الوصفة يلي الكل بيحبها وما في غنى عنها بسفرة رمضان. اليوم رح أحضر معكم طريقتي التانية بعمل الكبة بدون مكنة وبدون سميد بدون طحين، ومش رح تفرقيها أبدا عن كبة المكنة، بالعكس أطيب وأخف بكتير وما بتشرب زيت ولا بتفتح بالقلي. كبة اقتصادية مقرمشة، وكمان بتقدر تحضري منها كل أنواع الكبة، كبة مشوية، كبة لبنية، وكبة بالصينية. اسمعوا لي صوت القرشة. أعتقد نجاح الوصفة واضح. خلال الفيديو رح نعرف كل أسرارها. قبل ما نبدأ بالوصفة، لو أول مرة بتشوفوا قناتي لمسة شيف، ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد. يلا نبدأ بالوصفة. أول خطوة بوصفتنا تجهيز الحشوة. في مقلاية على نار وسط رح أضيف معلقتين كبار زيت نباتي ومعلقة صغيرة زبدة، وبقلب حتى تذوب الزبدة. بنزل ب3 بصلات مفرومين ناعم أطيب بالكبة، وبقلب بس يدبل البصل ويصير شفاف. بضيف اللحمة مفروم معها بقدونس، بعطيها طعم وريحة حلوة. بقلبها منيح حتى تنزل ميتها. بضيف البهارات، معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة صغيرة شطة، معلقة صغيرة بابريكا، معلقتين صغار بهار لحمة، معلقة صغيرة بهار كبة، معلقة صغيرة قرفة، ومعلقة كبيرة ملح، معلقتين كبار دبس رمان بيعطي طعم كتير مميز للحمة. بقلب اللحمة مع البهارات، بغطيها وبتركها على نار هادية لحد ما تستوي. لتحضير عجينة الكب بنحتاج كاستين برغل ناعم، برغل التبولة. بضيف عليهم كاستين مي مغلية وبقلبهم منيح. ملاحظة بالنسبة لمقدار المي يلي نقعنا فيه البرغل، بيكون من كاستين لكاستين وربع فقط. ما تضيفوا بهاي المرحلة أكتر لأنه البرغل ناعم. المي بنضيفها لو احتاجنا بمرحلة العجن والدعك فقط. بغطيه وبتركه لمدة نص ساعة حتى يتشرب البرغل كل المي. هلأ بعد ما بردت اللحمة رح أضيف عليها المكسرات وأقلبها معها. بالنسبة لإضافة المكسرات بنضيفها بعد ما تبرد اللحمة حتى نحافظ على قرشتها. ممكن تضيفوا عين جمل أو صنوبر أو فستق حسب شو بتحبوا، وأكيد إضافة المكسرات خطوة اختيارية. بعد نص ساعة تشرب البرغل كل مقدار المي وتفتحت حبات البرغل. شايفين كيف شكل البرغل؟ هيك لازم يكون. بقلبه منيح وبضغط عليه بإيدي، بيكون ملمسه ناعم وطري، وعطول بنعجن معنا، بيكون هيك ممتاز وجاهز. هلأ راح أضيف على البرغل 3 حبات بطاطا مسلوقة حجم وسط، و4 معالق كبيرة نشا، ومعلقة كبيرة ملح، معلقة كبيرة شطة، معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقتين كبار بهار كبة، معلقة صغيرة بابريكا. هيك أنا ضفت كل المكونات. هلأ رح أبلش أعجن وأدعك العجينة كتير منيح. لو العجينة ناشفة بنضيف إلها مي مغلية معلقة. أنا ضفت إلها ربع كوب وكملت عجن. البطاطا لازم تكون مسلوقة منيح وطرية عشان تندعك معنا بالعجينة بكل سهولة. طبعا إضافة البطاطا بتمسك الكبة وبتخلي العجينة سهلة بالتشكيل، وكمان بتعطيها قرشة رهيبة وبتخلي الكبة محافظة على قرشتها لفترة طويلة، وكمان بتخلي الكبة هشة وخفيفة. بصراحة نتيجة هاي الوصفة أفخم من كبة المكنة وقرشتها أكتر. راح أحكي ملاحظة كتير مهمة بالنسبة لإضافة المي، لازم تكونوا حذرين جدا وتضيفوها فقط بآخر مراحل العجن لأنه البرغل ناعم. لو بلغتوا بإضافة المي راح تلزق معكم العجينة وتغلبكم. انتبهوا كتير منيح لهاي المرحلة لأني ما بنصحكم بإضافة الطحين أو الزيت النباتي للعجينة. بالنسبة لإضافة البطاطا هي سر هاي الوصفة، طبعا ما بيظهر طعمها أبدا وما بينفع نستغني عنها. كل ما دعكتيها أكتر بتنعم معك وبتكون النتيجة أفضل.
بالنسبة لهاي العجينة طرية وناعمة ما بدها مجهود كتير. عجينة الكبة صارت جاهزة معنا، ما شاء الله بتجنن مثل ما انتو شايفين، طرية وملمسها ناعم وما بتلزق بالإيد وبتتشكل معي بكل سهولة، مظبوطة 100%. عشان أنجز راح أشكل كل مقدار العجينة لكرات حجم وسط، هيك بيكون الشغل فيها أسهل وأسرع. هاي الطريقة الصح والمظبوطة للكبة بدون مكنة. بنضاف بطاطا ونشا للبرغل. إذا تشققت معكم عجينة الكبة بيكون بدها إضافة مي مغلية وعجن أكتر. طبعا بالنسبة لإضافة المي بتكون كمية بسيطة جدا وبالتدريج، وبنضيفها بمرحلة العجن. لو مش متوفر عندكم بهار الكبة، مكونات بهار الكبة عبارة عن كمون، فلفل أسود، قرفة، شطة، بابريكا، وممكن تضيفوا ال7 بهارات. وهيك شكلت كل العجينة لكرات مثل ما انتو شايفين. طبعا هاي الخطوة أسهل وأسرع إلك. وهلأ رح نبلش نكبب الكبة بطريقة سهلة جدا. رح أبدأ أكبب الكبة، وهاي المرة راح أستخدم الخيارة، نتيجتها رهيبة وأسهل وأسرع. راح تزبط مع أي ست بيت، لأنه كتير ببعتولي إنهم بتغلبوا من تكبيب الكبة وما بتزبط معهم، بس بهاي الطريقة راح تصيري تعملي كبة باستمرار ومش هتتغلبي فيها. طريقة التكبيب مثل ما موضحة لكم بالفيديو، الطريقة سهلة جدا وسريعة. وأنا بشكل بستخدم مي باردة ونشا. بطريقتي الأولى شكلتها معكم بالإصبع وكانت النتيجة روعة، بس التكبيب بالخيارة أسهل بكتير وأسرع وبتكون رقيقة أكتر. وأكيد كل ما كانت الكبة رقيقة كل ما كانت مقرمشة وأطيب. بصراحة العجينة كتير رائعة وبتتشكل معك بكل سهولة. لما أوصل للسماكة المطلوبة ببلش أحشيها وبسكرها مثل ما واضح معكم بالفيديو. بعد ما حشيت الكبة بكمية مناسبة من اللحمة ببلش أسكرها بهذا الشكل مثل ما أنا موضحة لكم بالفيديو. وأنا بشكل بالكبة، لو كان في عجينة زيادة بالأطراف بشيلها. شايفين قديش تشكيلها سهل وقديش حبة الكبة مرتبة وحلوة. لتمليس الكبة بستخدم المي والنشا. هيك تمام، شكلت الكبة وراح أكمل باقي العجينة بنفس الخطوات. بدخل الكبة الفريزر نص ساعة قبل القلي. هلأ صار وقت أهم مرحلة، وهي مرحلة قلي الكبة. بدنا زيت غزير وحامي والنار تكون وسط، وببلش أنزل حبات الكبة وما بكتر من 3 ل4 حبات بس حتى ما تبرد حرارة الزيت. لازم تكون النار وسط وقت القلي عشان تستوي منيح الكبة وتطلع مقرمشة. ما بقلب الكبة على طول، بتركها شوي تتشمع وتاخد لون. بعدها ببلش أحركها بالمعلقة. في البداية التقليب أفضل يكون بالمعلقة من الشبك. لو الكبة مفرزة وبدكم تقلوها بتطلعوها من الفريزر على الزيت مباشرة، ما بتركها تسيح أبدا، لأنه لو ساحت رح تتفتفت معك بالزيت ومش رح تزبط أبدا. طبعا الزيت بيكون حامي، وبس أنزل حبات الكبة بهدي النار للوسط. لو حابين تفرزوها بتدخلوها الفريزر تجمد تماما، بعدها بتوزعوها في أكياس أو علب تفريز. ما شاء الله على جمال اللون، ما فرطت معي بالقلي ومتماسكة. إضافة البطاطا للعجينة بتعطيها تماسك وقرشة وما بتخليها تفرط. وهيك بنكون حضرنا أنجح وأسهل وأطيب كبة بدون مكنة، بمكونات بسيطة وبدون تعقيد، بطريقة ناجحة ومضمونة 100%، وعرفنا كل أسرار نجاحها. لازم تجربوها على طريقتي وتدعولي دعوة حلوة مثلكم، لأنها تستحق التجربة. وأكيد متشوقة كتير أشوف تطبيقاتكم. بتمنى تكون طريقتي وشرحي نال إعجابكم. وبنهاية الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد.